السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض تشيكن سويت اند ساور مع نودلز الصينية. اوقات كتير بنكون عايزين نعمل اكلة سريعة بس في نفس الوقت تكون مختلفة، ليها طعم جديد ومش مملة. النهاردة بقى جايبه لكم وصفة تشيكن سويت اند ساور سهلة جدا وفيها نكهة مميزة هتحبوها. الموضوع مش مجرد نودلز وفراخ، لأ، هنضيف لمسات بسيطة هتخلي الطعم فعلا في حتة تانية خالص واحلى من اي حاجة جاهزة. تابعوا معايا خطوة بخطوة وهقول لكم على شوية تريكات صغيرة هتفرق جدا في الطعم والريحة. يلا بينا ومننساش نصلي على الرسول. هنبدأ بأول حاجة وهي تقطيع الفراخ. هنا استخدمت كيلو إلا ربع من الصدور الفراخ المخلية، بس قبل ما هنقطعها هنكون غسلينها كويس قوي بمية وملح وليمون ونقعينها في المية ربع ساعة، وبعد الربع ساعة هنصفيها من المية حلوة قوي ونبدأ نقطعها. وبعد ما قطعنا الفراخ مكعبات هنبدأ نحطها في بولة ونجهز التتبيلة بتاعتنا. هنبدأ نحط معلقة زعتر صغيرة على الفراخ، معلقة صغيرة من البابريكا، ومعلقتين كبار من الصويا صوص، ومعلقة صغيرة برضو من الجنزبيل، ومعلقة خل كبيرة، ممكن نستخدم خل أبيض أو خل تفاح، ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ونص معلقة صغيرة من الملح. ومش هنكتر في الملح عشان الصويا صوص بتبقى مالحة. وهنحط عليهم كمان فصين توم مفرومين، وهنضيف عليهم معلقة كبيرة من العسل الأبيض. هنحط عليها بيضة وهنبدأ بقى نقلبها كويس قوي وهندخلها التلاجة نص ساعة عشان الفراخ تاخد من التتبيلة. وبعد ما هندخل الفراخ التلاجة هنبدأ بقى نجهز الخضار. معايا أول حاجة جزرة، هنبدأ نقطعها قطع رفيعة قوي لأن الجزر بياخد وقت كتير على النار واحنا عايزين ان هو يستوي مع الخضار. هنيجي بقى لتاني حاجة معانا وهي الفلفل. هنبدأ بقى نقطع الفلفل مكعبات صغيرة، وانا هنا استخدمت فلفل اصفر واخضر واحمر، ممكن تستخدموا عن اي حاجة منهم اللي موجود عندكم حطوه. ومعانا برضو بصلة كبيرة هنبدأ نقطعها مكعبات. وبعد ما خلصنا من تقطيع الخضار هنبدأ نحضر الصوص. في بولة هنبدأ نحط فيها نص كوباية من الكاتشب، ونص كوباية خل، وفصين توم مفرومين، ونص كوباية سكر، وكمان معايا معلقتين كبار من الصويا صوص، ومعايا معلقتين كبار من النشا دوبتهم في نص كوباية مية ونزلت بيهم على الصوص، ومعايا معلقة صغيرة من الملح. وهنقلبهم كويس قوي مع بعض. هنبدأ بقى نجهز الكفر اللي هنغلف بيه الفراخ. في علبة هنحط 3 معالق من النشا و3 معالق من الدقيق، وهنقلبهم كويس قوي مع بعض. وهنبدأ نحط فيها قطع الفراخ، هنغطي عليها بالغطا وهنرجها كويس. ودي افضل طريقة عشان ما نبهدلش الدنيا بالدقيق. ولو وصلتوا لعند هنا ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. واهم حاجة هنا ان احنا لما نطلع قطع الفراخ من الدقيق بنحمرها على طول في الزيت، ما بنسيبهاش على جنب او نركنها. في طاسة على النار حطيت فيها شوية زيت محترمة كده وبدأت انزل فيها بالقطع الفراخ. واول لما تتحمر من الجنبين بنبدأ نشيلها. وهنحمر كمية الفراخ الباقية. وبعد ما حمرنا الفراخ كلها هنيجي لخطوة سلق المكرونة.
في حلة على النار حطينا فيها مية، وهنا هنستخدم نص كيلو من المكرونة الشريط. هنحط على المية معلقة ملح كبيرة وشوية زيت، ولما المية تغلي هنبدأ ننزل بالمكرونة وهنسيبها تتسلق لحد ما تستوي خالص. وبعد ما المكرونة تستوي هنبدأ نصفيها من المية. في طاسة على النار هنبدأ نحط فيها معلقتين من الزيت النباتي ومعلقتين من زيت السمسم. ممكن نستخدم زيت نباتي لوحده أو زيت سمسم لوحده. وهنستنى لما الزيت يسخن وهنبدأ ننزل بالبصل. هنقلبها كده ونسيبها دقيقة على النار. هنبدأ بقى نضيف الجزر المتقطعة، واحنا هنا بنضيف الجزر قبل الفلفل لان الجزر هياخد وقت عقبال ما يستوي. وهنقلبهم كويس مع بعض وهنسيبهم على النار من دقيقة لدقيقتين. وحطيت عليهم فصين توم مفرومين. هننزل عليهم بقى بالفلفل وهنقلبهم مع بعض. واحنا هنا عايزين الخضار يكون فيه سنة قرمشة، ما يستويش ولا حاجة. وحطيت على الخضار كيس مرقة فورية. هنبدأ ننزل عليهم بالصوص وهنقلبهم مع بعض وهنستنى لما يغلي وقوامه يتقل عشان النشا اللي احنا حطيناه. هنقلبهم مع بعض. وهنا كان قوامه خلاص تقل، فهنبدأ ننزل عليه بالفراخ. هنقلبهم مع بعض وهنسيبها دقيقة على النار. وكده خلاص هنا كانت استوت. وكده معانا التشيكن سويت اند ساور بقت معانا جاهزة. وهنا اخدت نص الفراخ وحطيتها على المكرونة. وهنا حطيت معلقتين من الباربيكيو ومعلقة صويا صوص، والباربيكيو هنا اختياري. هنبدأ نغرف التشيكن سويت اند ساور. وهنا هنبدأ نغرف النودلز. هنبدأ بقى هنا نرش عليها شوية سمسم. وبكده هنكون خلصنا وصفتنا للنهاردة اللي هي تشيكن سويت اند ساور ومعاها النودلز. عملناها بطريقة بسيطة وسريعة بس طعمها فعلا مختلف ومميز. الوصفة دي من الحاجات اللي بحب اعملها لما اكون عايزة اكل حاجة لذيذة من غير ما اقعد وقت طويل في المطبخ، وفي نفس الوقت بتشبع وبتفتح النفس، خصوصا مع التتبيلة الحلوة ولمسة الخضار اللي بتديها روح وطعم متوازن. ولو جربتوها ياريت تكتبولي رأيكم في الكومنتات، وحقيقي يهمني اعرف الوصفة عجبتكم ولا لأ.
ولو وصلتوا لعند هنا ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد.